طاني وعبد الله، مرحبا بك معنا في نشرة الرابعة. ما الذي يمكن أن تفعله سفينة موجودة تحت غطاء تجاري كما يقول هاني قبل قليل، مجهزة بهذه الأسلحة في عرض البحر الأحمر لمدة 3 سنوات؟ ما طبيعة المهام التي تقوم بها؟ هذه السفينة وهذه المدة الطويلة التي قضتها في البحر الأحمر هي لأغراض تجسسية، هي لأغراض إرهابية، هي لحمل متفجرات وأسلحة وتدريب إلى الحوثيين. هي حقيقة تنقل الحرس الثوري الإيراني، ينطلق من هذه السفينة إلى داخل اليمن. هؤلاء جميعا هم من يدير عمليات اليمن. هي غرفة قيادة وسيطرة متقدمة لجميع العمليات الحربية والعدوانية والإرهابية في اليمن. هي من يسيطر على العمليات في اليمن من جانب الحوثي. هذا هو دورها الحقيقي. الغريب أستاذ خالد 3 أعوام وهذه السفينة في هذا الممر الدولي على مرأى ومسمع وبصر العالم والأمم المتحدة والقوى الكبرى، ويعلمون حقيقة هذه السفينة. هذه السفينة التي لا تتحرك ولا تغادر منطقة محدودة، بينما تتزود بالعبور الإيراني. هذا شيء غريب جدا. هذه السفينة تحمل في بكل ما تعنيه الكلمة الإرهاب الإيراني، وهي التي تدير عمليات اليمن. تحمل التوربيدات وتحمل الألغام البحرية، تقوم بالتدريب في أرض اليمن وعلى هذه السفينة وفي البحر. هي تحمل القوارب الإرهابية، يقوم تعديلها على هذه السفينة ومن ثم إرسالها للبحر ليتم التعتيم على رؤيتها بحريا بصريا وأيضا راداريا. وتقوم من هذه السفينة بزرع الألغام في البحر الأحمر. هذا شيء حقيقة مخجل للعالم ككل. التحالف العربي فضح هذا الموضوع وأخرجها للعيان وقال للعالم: ها أنتم تشاهدون سفينة تجسسية إيرانية تعيث فسادا في ملاحة البحر الأحمر، هذا الممر الدولي المهم الذي يعبر من خلاله يوميا 5 مليون برميل نفط يوميا، وهو ممر ضيق جدا ومكتظ بالحركة الملاحية. 3 سنوات العالم لا يحرك ساكنا. هذا ضمن الإرهاب الإيراني. لا أعتقد أن المجتمع الدولي بحاجة يعني إلى كشف وجود هذه السفينة من قوات التحالف. فما المبرر لهذا السكوت الدولي أمام تواجد هذه السفينة بهذه المهام كل هذه الفترة الطويلة؟ بكل أسف لا يمكننا تفسير أستاذ خالد بأكثر من التماهي ومن التغطية للأعمال الإرهابية الإيرانية والحوثية. يعني أصبحت الأمم المتحدة حاليا حتى داخل صنعاء تستخدم قاطراتها لنقل الأسلحة الحوثية، فما بالك في البحر الأحمر. الأمم المتحدة والعالم أصبح حقيقة يغطي أعمال إيران الإرهابية ويتماهى مع الإرهاب الحوثي في اليمن. يصبح أصلا خارج حتى حدود اليمن. نتحدث عن المياه الدولية، نتحدث عن ممر دولي، نتحدث عن أمن وسلم البحر الأحمر. حتى على نطاق الدول العربية أستاذ خالد لم نرى من الدول العربية الفاعلة على البحر الأحمر أي مضمون يتضمن منع مثل هذا الإرهاب. لم يتعدى أكثر من الإدانة السياسية أو من التصريح الإعلاني، بينما المطلوب هو اللجوء إلى مجلس الأمن، هو إنشاء منظمة أو إنشاء أي كيان أمني لمحاربة مثل هذا الإرهاب. حاليا تم كشفها بواسطة التحالف العربي. ما هو المطلوب؟ ما هي الخطوة الثانية؟ هي ليست بتجارية، هي ليست بمدنية، وهل يمكن توقع أي خطوة دولية والمجتمع الدولي لم يحرك ساكنا على مدى 3 سنوات؟ هذا يدعو ربما إلى التساؤل. لماذا لا تتحرك قوات التحالف الآن في ظل هذا التجاهل الدولي أمام مواجهة هذا الموقف والتعامل مع هذه السفينة؟ هي تفعل كذلك. الخطوة الأولى وهي الأهم أو الثانية، الأولى كانت جمع المعلومات والتأكد من حقيقة وطبيعة عمل هذه السفينة، وبعد التأكد منه تم إظهارها للعالم على أنها سفينة معادية حربية تجسسية قيادة وسيطرة للحوثيين وللحرس الثوري الإيراني. هذه خطوة ثالثة. الخطوة الأهم هو حقيقة، وهذا رأي شخصي، هو تدمير هذه السفينة، لأنها لم تأتي للإغاثة ولم تأتي لحماية سفن إيرانية ولم تأتي ضمن مهام معروفة. المشكلة أستاذ خالد ومشاهدي الكرام أن السفينة مسجلة مدنيا، ومع الأسف قد تحمل حتى علم آخر أو ربما تسجيل تحت دول أخرى لا نعلم. وهذه هي نقطة المشكلة أو نقطة الضعف التي تمنع من تدمير هذه السفينة. ولكن في المجمل وبطبيعة الأمور
الأمور بما أنها تكشفت جميع البيانات وأظهرت للعالم لم يتبقى إلا تدميرها، لم يتبقى إلا إبعادها من هذه المنطقة. المشكلة هنا حاليا لا تكمن فقط في مواجهتها من جانب مع إيران ومع الحوثي، ولكن مع الأمم المتحدة، لأن من حماها في هذا المكان وهو يعلم حقيقتها قد يسبب مشاكل أخرى، قد يدعي ادعاءات أخرى. الأمم المتحدة ليست ببريئة في اليمن، ما تقوم به من أعمال حقيقة لا تستند لا إلى عقل ولا إلى منطق ولا إلى القانون الدولي، بل يقوم بتغطية أعمال إرهابية. أستاذ خالد، ما هو الفرق بين القرصنة التي جرت في خليج عدن والبحر العربي والبحر الأحمر وبين هذا الإرهاب؟ هذا الإرهاب هو أخطر وأشد. المساعدات في خطر حاليا التي تنقل إلى اليمن، السفن التحالف العربي وسفن الملاحة البحرية في خطر، السفن الأمريكية في خطر، الممر الدولي الآن أصبح في خطر. وحتى هذه اللحظة لم نسمع أي تحرك دولي لا من الأمم المتحدة ولا من الدول الكبرى ولا من الاتحاد الأوروبي، بل وحتى من الدول الفاعلة المطلة على البحر الأحمر بخلاف التحالف العربي. هذا أمر حقيقة غير معقول وغير مقبول. شكرا جزيلا لك المحلل العسكري اللواء عبد الله غانم القحطاني من الرياض. في اليمن أيضا انتقد نائب وزير